Salam alaikum. La dernière fois, on a le contrôle du objectif ou critique qui demandait tout. Normalement, on dit style direct, on va dire les exercices théo, on va dire l'avant passif, on dit les exercices théo. Tout le qui demande de faire le contenu, c'est pas que l'essentiel. On va voir ensemble une batterie d'exercices d'un style direct ou l'indirect. Nous بداو بالstyle direct, on va faire une petite révision. En même temps, nous faisons le tamarin. Bon, suivez s'il vous plaît. Le professeur a demandé à ses élèves, vous devez faire les devoirs. هذه وراهي راهي في ستيل ديريكت. فاش عرفناها؟ عرفناها في لي دو بوان و لي غيومي. قلنا هذه واش سموها؟ هذه سموها لا برينسيبال. برينسيبال. وهذه سموها قلنا سموها لا سوبوردوني. هايلا. واش قلنا؟ بدا بالعاميه تاعنا، قلنا هذا المعلم وهذا الخدام. المعلم يعطي الاوامر، الخدام هو اللي يخدم. دونك ولا كاين لي ترانسفورماسيون، التحويلات اللي تصراو كاع تصراو هنا، هذا يعمر برك. دونك هذه لا برينسيبال، هذه نخلوها كيما راهي، ما نبدلو حتى حرف منها. اي اون فافوار هذه راهي في ستيل ديريكت. واش من النوع تاع الجمله؟ سيت اون فراز ديكلاراتيف، جمله خبريه. دونك هادو باش راح نبدلوهم بالكو. هذه نعاود نكتبها نورمال. ها لو بروفيسور a demandé à ses élèves، ما بدلنا والو خاطر ما عندناش حق نبدلو كلمه. لي دو بوان يولو كو. علاش؟ شوف الفو واش يولي؟ نو والفو واش يولو؟ قلنا في الديريكت نوفو، في الانديريكت يولو إيل ولا آل. دونك الفو راح يولي إيل. ونعاود نولي نشوف الفيرب وراه كونجيغي. قلنا كي يكون لو فيرب انتروديكتور كونجيغي في البريزون وفي الفيتور ما يدخلش روحو في الفيرب هذا. هذا الفيرب في البريزون يبقى في البريزون. نهار اللي ما يكونش في البريزون ولا في الفيتور يدخل روح يقولوا طبق لي القانون اللي شفناه لا ديرني فوا. راه في البريزون يولي لامبارفي وتولي كيل دوفي فار لي دوفوار. واش ردينا الفيرب؟ كان في البريزون ولا لامبارفي. علاش ولا لامبارفي؟ خاطر لو فيرب انتروديكتور ما راهش في البريزون ولا الفيتور، دونك يعمر هذا. فهمنا؟ نروحوا لا دوزيام فراس. لا فوازين ديكلار ا ما مير ما فيلا اي فاست. واش من النوع تاع الجمله؟ توجور ديكلاراتيف، جمله خبريه. دونك هذا راح يولي كو. وحنا عطاني النو، النو ما نبدلوش، ما يدخل فيه ني إين ني ان ني تي ني فو، تبقى هي كو ما. حنا الماء والطا يولو سا، والمون والطون يولو سون. تولي كو ما فيلا تولي سا، كو سا فيلا ونولي للفيرب. هذا هو راه مكونجيكي في البريزون، ما يدخلش روحو في الفيرب. هذا راه في البريزون يبقى كو سا فيلا اي فاست. علاش خلينا الفيرب في البريزون؟ خاطر الفيرب هذا راه في البريزون ما يدخلش روحو في الفيرب هذا. Vous avez compris? روحو لا تروزيام فراس. Il a interrogé sa petite sœur. Que cherches-tu dans l'armoire? واش من نوع تسمو؟ هذه c'est une interrogative partiel. علاش بارسيال؟ فيها لي زادفيرب ولي هذو لي تيرم هذو كيما كو كي. واش يولي كي كنا الكو يكون لداخل؟ كي تكون انتيروغاتيف الكو لداخل حنا نحو نولي سو كو. ومن بعد التي واش يولي؟ التي والجو واش يولو إيل ولا آل. دونك أنا هذا يولي هنا وهذا يولي هنا، هكذا نخدمو.
تردوه إل سو كيل ونولي لهنا هذا راه في البريزون راه في الباسي كومبوزي يأمر الفيرب هذا هو راه في البريزون هذا قال واش يقولوا روح طبق لي قانون كي تكون انت في البريزون تولي لامبارفي سو كيل شي دون l'armoire. Regardez bien, j'ai écrit il. Est-ce qu'on doit mettre il? Je l'ai fait exprès, درتو بالعاني. نشوفوا مع مرة يهضر مع sa petite sœur. Donc ماشي il نقولوا ce qu'elle elle. بالك انتبهوا لهنا. نهار يكون يهضر في الفيرب في لا برينسيبال يكون يخاطب في واحد نشوفوا باغ هنا نقول لك لو كان قال لي سون فرير تولي إيل بصح هو قال لي سا بوتيت سور معناتها يهضر مع اختو الصغيره معناتها ال سو كال شيرشي دون لارموار. روحوا لا تروزيام فراس عندي لو بوليسي ا دوموندي او سوسبي ا-tu volé ton voisin. هنا وين راهي انتيروغاتيف سموها انتيروغاتيف توتال معناتها كي تكون توتال اون ريبون توجور بار سي. Les deux points aussi. On chauffe. Le policier a demandé au suspect. Tu vois, il voulait il. بعد نقولوا لهنا هذا اسكو راه في البريزون ما راهش في البريزون راه في الباسي كومبوزي دونك يعمر الفيرب هذا مع هذا راهم في الباسي كومبوزي واش يولوا بلوس كو بارفي دونك هذا يولي في لامبارفي بلوس le participe passé s'il avait volé هنا ولا عندنا plus que parfait le verbe avoir في l'imparfait plus le participe passé يولي plus que parfait تولي s'il avait volé. الطون واش يولي المون والطون يولوا son انا كتبتها ها son voisin. هاي كيفاش لا كوريكسيون. دوكا راح نشوفوا لي كيسيون كيفاش يتبوزاو في السيت ديريكت انديريكت. غنخليها لكم مع الاخر كاع نعطيكم لي 3 كيسيون اللي يتبوزاو في السيت ديريكت انديريكت. جو بونس كو فهمتوا السيت ديريكت. لا دينيير فوا كي درنا لا لوسون كيلكو زيكزارسيس عاونتكم. دوكا راح ندخلكم هنا في راسكم هنا باش تبداو تعرفوا تخدموا مليح السي ديريكت والانديريكت هكذا. دونك اون فا فوار اونسومبل ستيل انديريكت لو كونترا تاع هذه ما يعطيوليش بلي يعطيهم لي بازون هكذا راه وردوهم في السيل ديريكت. دوكا راح نشوفوا لا دوزيام بارتي اللي هي عطاو لي السيل انديريكت لازم نردوا السيل ديريكت. وقلنا من بعد لي كيسيون نعطيكم لي كيسيون اللي يطيحوا في لي باك ولا في لي زيكزامان. Bon, ils ont révélé qu'ils étaient absents la veille. كي نلقاو الكوش من النوع تاع الجملة؟ النوع تاع الجملة ديكلاراتيف خبرية. دونك الكو هنا نحوه ونديرو دو بوان ليغيومي ونعاود الجملة هذه نكتبها قلنا لا برينسيبال ما درناش ليها. ils ont révélé هنا الإيل في الانديريكت واش يولي في الديريكت؟ قلنا يولي نو. ils ont révélé نو. هنا بعد نحب نشوف هنا الفيرب هذا هو راه مكونجيغي ما راه مكونجيغي ني في البريزون ني في الفيتور. والفيرب هذا هو راه مكونجيغي في لامبارفي. كي نقلبوا الايه من السي انديريكت لو ديريكت واش يولي لامبارفي؟ يولي بريزون que nous sommes absents. La veille c'est l'adverbe de temps. واش قلنا كيكون ايار في الديريكت في الانديريكت يولي لا في. وحنا رانا في الانديريكت راح نردوا للديريكت معناتها nous sommes absents hier point. قلنا hier aujourd'hui يولي ce jour-là. Demain يولي لو لوندومان. روحوا شوفوا الفيديو اللي فات. لا فيديو اللي فاتت فيها هذو لي زادفيرب.
روحوا deuxième phrase. Elle lui a demandé de ne pas veiller tard. عندي deux. واش من لا phrase هذه؟ La phrase interrogative. هذه سي لا بلو فاسيل. دو نحيه ندير دو بوان. حنا واش قلنا لا دينيير فوا؟ واش قلت لكم؟ كي يكون في الديريكت نو فيرب او با، تجي هكذاك تكون في الديريكت. في الديريكت توجور تكون هكذا نو فيرب او با. في الانديريكت نلصقوا نو والبا باش نديروا لو فيرب. هنا واش طاني؟ ها شوفوا دو لصقهم لي تولي elle lui a demandé veille ne veille pas tard. واش درنا؟ طاهم لي لاصقين نعاود نجبدهم وحدهم. هنا طاهوا لي طاني دو في لانفينيتيف، نعاود نكونجوغي في لامبيراتيف بريزون. ne veille pas tard. هذه سي لا بلو فاسيل. Troisième phrase. Ma mère a demandé au bijoutier combien coûterait cette chaîne. هذه واش من لا فراز؟ هذه فراز انتيروغاتيف بارسيال. علاش؟ باسكو فيها ها تاع لا كونتيتي كومبيان. لا كونتيتي كومبيان. دونك انايا نخلي لي دو بوان ليغيوم، نخلي كومبيان، نعاود نرد لو سيجي لبلاصتو والفيرب لبلاصتو. هنا تولي كومبيان سيت شان، ونحبس هنا نولي نشوف الفيرب هذا. الفيرب هذا راه في الباسي كومبوزي، دونك يعمر الفيرب هذا. كي يكون في البريزون فيتور ما يعمرش، بصح في لي زوتر طون يعمر. وهذا وين راح؟ هذا راح في الكونديسيونيل بريزون. قالوا واش يقول لي؟ كونديسيونيل بريزون يولي فيتور، دونك في الديريكت يكون فيتور، في الانديريكت يكون كونديسيون بريزون. انا راني في الانديريكت الفيرب راه في كونديسيون بريزون، كي نردو في الديريكت واش يولي؟ فيتور. كومبيان سيت شان كوتوغا بوان دانتيروغاسيون. انا ما درتش بوان دانتيروغاسيون خاطر انديريكت، بصح كي ندير ردها في الستيل ديريكت لازمني البوان دانتيروغاسيون. شوفوا جو بونس سهلت لكم الستيل ديريكت انديريكت بالتمارين تراجعوهم. ميم بور لي كاتريام اني لي بريمير اس دوزيام اس اي تيرمينال كاع عندكم لا لوسون هذه، راجعوها مع الفيديو الاولاني اللي درتوه في الستيل ديريكت تاع لا لوسون بليس كيلكو اكزرسيس مع لي زيكزرسيس تاع اليوم. جو بونس راح تفهموا بور اون فوا بور توت، راح تفهموا ستيل ديريكت انديريكت. مانتونون vous allez me suivre، راح نبوزي لكم لي كيسيون لي elles sont courantes في لي زيكزامان ولا في لي كومبو ولا اللي يحطوهم. لي كيسيون كورونت كونسيرنون لو ستيل ديريكت انديريكت ها مرة. الأسئلة التي تطرح في الستيل ديريكت انديريكت هذه ترانسبوز او ستيل ديريكت ولا ديسكور، معناتها كيف ولا يقول لك ترانسبوز او ستيل انديريكت ولا ديسكور indirect. هذه لا بروميير كيسيون. دوزيام كيسيون اللي تطرح ثاني ترانسفورم او ستيل ديريكت ولا ديسكور ولا ستيل انديريكت اللي هو ديسكور انديريكت. ولا جينيرالمون في الباك وفي لي زيكزامان هذه بزاف يحطوها. نيميرو 3 يعطيك هو لا فراز ستيل ديريكت يعطيها لك ولا ستيل انديريكت ويقول لك كومونس لا فراز انسي. هنا واش طاني؟ il dit je vais au stade. هنا طاني il avait dit، معناتها هذه راح نبدا بالطريقه هذه. هنا راه في البريزون هو قلبها لي طالي في الباسي كومبوزي باش يشوفني ولا نعرف نبدل الفيرب هذا ولا ما نعرفش نبدلو. قال لي كومونس لا فراز انسي، طاني بدا لي بهذه هاي وين راهي، بصح ما طاليش كيما هي، معناتها راح ندير تحويلات، راح ندير ترانسفورماسيون. يقول لك بدا ما يخلعكمش كي يقول لكم كومونس لا فرنسيسي يبدا لك الى بيدي، معناتها ها وين راح تبدل هذا تاعي وتروح. ولا يعطي لك لا فراس هذه سويفي سيل فو بلي. Nous sommes venus, par exemple, et nous avons déclaré au
بروفيسور. شفتوا لا فراز هذه؟ يقول لك هو كومونس لا فراز ainsi. Deux points. Nous avons déclaré au professeur. رد لك لابريسيف رد لك مع الاول وقلبها لك. كان في البريزون ديالك باسي كومبوزي ولا بيسكو بارفي باش يشوفوك لا تعرف ديري التحويلات هذه ولا تعرف ديري ولا ما تعرفش. نفسها نفس الطريقة هذه إلا صيغة سؤال مبدلة. هذا ما كان. جو بونس كو فهمتوا ستيل ديريكت. مازالنا ندرس لي زيكزارسيس على لا فوا اكتيف ولا فوا باسيف خاطر كاينين في الباك وكاين في لي زيكزامان بزاف يديروهم. ولا لوسون الصعيبه في لا غرامير قلناها سي ديريكت انديريكت فيها الميرون تاع لي زادفيرب لي برونون لا كونجيغيزون فيها بزاف يتبدلوا حوايج فيها ستيل فيها لا برينسيبال لا سيبوردونيز دري بزاف يخلطوا لا برينسيبال يقول لك ايوا وهي سامبل. انا فهمتها مليح وان شاء الله ربي ينجحكم. ان شاء الله تكونوا واعيين مليح باش تفرحوا ماليكم خاطر ما كاش واحد راح يفرح قد ماليكم وقد الام نتاعكم. فرحوا الام نتاعكم ما تفرحوش نتوما. فرحوا الام نتاعكم كي تشوفوا هاد زغرة الفرحه تاع زيد فيكم وان شاء الله ربي ينجحكم. وما تنساوش حاجه نقولها لكم ادعاوي الوالدين دعاوي الوالدين خلوا مالكم يدعوكم الخير وان شاء الله كاع تنجحوا كاع تفرحوا ونفرحوا معكم ان شاء الله. والسلام عليكم.